السلام عليكم، كيف حالكم؟ هي أنا هجوري. كيف حالك؟ الحمد لله. كل عام وانت بخير. انت بخير. اليوم عيد ميلاد يوري، وطبعا احنا مش عاملين لها مفاجأة، راح موديل المفاجآت، رح تحضر كل اشي معنا. جاهزة؟ هاي كيكتنا صارت جاهزة، حطيناها بالفرن. شوفوا ان شاء الله تزبط يا رب، قولوا يا رب. حكينا انه عيد ميلاد جورية، كل عام وانت بخير. كانت نايمة، كانت نايمة. طبعا جوري كنت اصور لكم اياها وهي نايمة، يوم عيد ميلادها ونايمة. صار عمرها 8 سنوات. طبعا بدنا نروح نشتري لها كيكة، نقي كيكة على ذوقها، صح جوري؟ خربت الحمد لله بعيد ميلادي. مع الأسف مش كنا عم نعمل كيكة أنا وجوري، نسيناها بالفرن وانحرقت. ورايحين هلا نجيب لها كيكة لأنه ما في وقت، بدنا نشتري لها كيكة من المحل. يعني العصر أنا وجوري وزوزو رايحين العصر. فوق. مبسوطة يا جوري؟ شو بتحبي؟ كل شوي بسألك عن الكيكة. شو حابة تجيبي الكيكة، على فراولة ولا على شوكولاتة؟ مش عارفة. منطقتنا إنه كل إشي قريب علينا، دكانة قريبة، المحل الكيك قريب. يعني إذا ما كان في إمكانية أو سيارة إنه الواحد يروح على مكان بعيد يشتري، عادي بيشتري من هون من حواليه. هاي الشجرة كتير بحب ريحة الورد اللي عليها، كتير حلوة. ورد الياسمين هاد. الجو كتير كتير حامي، كتير حامي الجو، حرام يعني حدا يطلع بهيك جو. جوري لابسة أتقل بجامة عندها، الله يسامحها، دايما بحكي لها البسي فساتين، وزوزو كمان نفس الاشي. يعني بالله عليكم يا متابعين، ايش بيلبسوا البنات بالصيف؟ مش بيلبسوا فساتين باردة؟ وكمان بيلبسوا شرطات وتنانير وبلايز خفيفة بيلبسوا. أنا بناتي طبعا غير، شوف شوف شو لابسين، بجامة ثقيلة. أنا بجامتي ثقيلة، صحيح إنها نص كم بس ثقيلة. أنتي أبصر كيف يعني، هي خفيفة بس ما بعرف، بحس مشيتها بتشوب. هي بشهر 7، هي بشهر 7. اليوم 10/7 التاريخ اللي هو عيد ميلاد جورية. عادي. جوري ناسية. هاي وصلنا على إلينا كيك، يلا تعالوا فوتوا. يلا هاي جوري رح تختار كيكة ليوم ميلادها. بدنا استني بس نشوف. أني هاي كلها فراولة منهم، ماما رح تجيبي. يا الحمرا يا الكراميل. أني بدك كراميل ولا فراولة؟ فراولة، خلص غلف لنا الفراولة. اللي فوق. وهي جوري اختارت هاي الكيكة. اسمعوا هاي جبنا الكيكة، احنا بنمشي بالشمس طبعا، ورجع الصوت، وهلا بنروح نجيب شمعات. هذا اسمعوا ماما خربان طبعا، رح نصلح، سويناه، كان الصوت رايح، سويناه. ويوم ما شاء الله الحمد لله يوم جميل وربنا مسهل لنا اياه الحمد لله من جميع النواحي. الكيكة حلوة بسرعة اخترناها. هينا نروح نجيب شمعات. شوفوا الرتابة، لفي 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 لفي، شوفوا الحلاوة. مع انه عيد ميلاد بسيط بالبيت وهيك كيكة صغيرة على قدنا، بس انا بحب ارتب البنات وهيك يعني يكونوا حلوين. سشورت شعري. سوت شعراتها. الصبح كانوا curly. ايوه. الصبح. عجبكم فستان زوزو؟ لفي كمان لفة عشان نعمل عليها مونتاج. لفي كمان لفة يلا. بتجنني قمر قمر قمر. اختي يسعدها. انتوا اكيد تسالوا وين جوري. جوري نزلت تحت تعزم صحباتها على عيد ميلادها، عشان هيك يعني لمة بنات صغار يعني. كيكة؟ لا، شافوها بالمحل. كيف؟ وانا بصور. هلا من طبعا تحت احنا عاملين كثير تحضيرات حلوة، بلالين وعلى هيك شغلات. بدي انزل اصور لكم عشان تشوفوا كل الاجواء. هيني انا. خليكم معانا ولا تنسوا تعملوا لنا like واشتراك. اعملوا لنا like واشتراك. كم مرة قلت لكم انه اكبسوا الزر الاحمر؟ كم مرة زوزو قالت لكم انه في زر احمر تحت تشتركوا فيه؟ كم مرة؟ ها؟ ليش ما بتعرفوا؟ عصبت منكم كثير زوزو، لانه فيديوهاتنا حلوة وبنتعب عليها. اعملوا like واشتراك رجاء لو سمحتوا، عشان قناتنا كثير كثير حلوة وبنستاهل الدعم صراحة، صح يا زوزو؟ خليكم معانا واكتبوا لنا تعليق حلو منكم كمان، نستاهل تعليق حلو. جوري بتزين الكيكه، يلا يا جوري حطي. بعمل هاي صاحبة جوري. عيد ميلاد سعيد، عيد ميلاد سعيد، عيد ميلاد سعيد، عيد ميلاد سعيد. عيد ميلاد الليلة لالي لالي لالي، يا فرحة هلي وملي قلوب الغوالي، لولا اللي هنوني عيدي ما بيحلالي، واحلى شحباب حوالي مش لحالي. ضوي شموع بعيدي، إن شاء الله إن شاء الله سنة حلوة وسعيدة، يلا يلا نفتح صفحة جديدة. بكبر بكرة وبقدر حقق حلمي بإيدي. أبدا أبدا ما رح أنسى أحلى الذكريات من عمري اللي فات وأملي باللي جاي. كل ما أكبر رح أتعلم من كل اللي فات وأنجح بالحياة ويتحقق مناي. من عمري اللي فات. ايوه والله. شكرا يا سلمى. شكرا لكم، شكرا، وشكرا لكل البنات اللي اجوا، شكرا لكم عشان شاركتوا جوري فرحتها. نفتح صفحة جديدة. نكون وصلنا لنهاية الفيديو وعيد ميلاد جوري كان يوم حلو. كل عام وانتم بخير. هاي الهدية، هاي الهدية من سلمى. من سلمى، شكرا يا سلمى، وشكرا لكل حدا اجى وشارك جوري فرحتها. شكرا يا جود وجود، عندنا تنتين جود، ولزوزو ولسلمى، شكرا لكم كثير. واعملوا لنا like و share.